اللهم صل على عن ثاني عن عين الكمال في خضرة وحدانيتك وجمع هديتك ومن حيث أحاطه قولي يا نبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا فكان المبشر عين المبشرية فأنلنا من بركاته وأفتحي اللهم أكفل قلوبنا بذاته حبه فأكهل أبصار بصائرنا بأسمد نوره وطاهر أسرار سرائرنا بمشاهدته وقربه حتى لا نرى في الوجود إلا أنت به ومن نوم غفلتنا ننتبه اللهم صل على قاف كفايتك وهاء هدايتك وياء منك وعين عصمتك وصاد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصوير الأمور اللهم صل على نورك الأسماء المتشافع بأسماء في حضرة الأسماء فكأن عين مطهرة الوجودية ومن حيث إحاطة كرامك وعين اختار آياتها الكلية الكونية كونياتي ومن حيث إحاطة إرادتك وعين مقدوراتها الجبروتية ومن حيث أحاطت قدرتك وقهرك وعين إنشاءتها الإحسانية ومن حيث إحاطت سعة رحمتك اللهم صل على حاميم ملكك وهاي حكمتك وحيم ملكوتك ودال ديموميتك صلاة نستعرق غدا وتحيط بالحد اللهم صل على الواحد الثاني المخصوص بالسبع المثاني السر السرائي في منازل الأفق الرحمن الكرم الجاري بمدد الرباني على مستور عقل الإنسان صلاة تجدد بتجدد رحمتك عليه وعن انتهاء نورك وسرك إليه يا رب العالمين اللهم صل على ألف أهديتك وهدانيتك وحيم ملكك ودال دينك ألا له الدين الخالص فقد أخلصت الخالصة فأسوفته إليك فصل ربي على من قام إليك بما أضفت على التحقيق أقام دينك وبلغ رسالتك وأوضح سبيلك وأودى أمانتك وأقام برهان على وحدانيتك وأثبت في قلوب أهديتك فهو سرك المصوفون بهيبتك وجلالتك المتوج بنور أسرارك وجمالك يا رب صل وربي عليه من قدر مقامة العظيم لديك وعلى قدر عزته عليك اللهم صل على موضوع ندرك ومطهر خزائن كرامك ومجلى عزتك ومفتاح قدرتك ومهار رحمتك ومجاد عظمتك وخلاصتك من كنه كونك وصفواتك ممن خصصته
طوافائك النبي الأمي الرسول العربي أبطهي القرشي أحمد الحامدين في سرادقات جلالك ومحمد محمودين في بساط جمالك. اللهم صل على ألف إبداعك وباء بداية اختراعك وأودك في إنشاءاتك وألف إبراهك لمخلوقاتك ولام لطفك في تدبيراتك وكاف إحاطة قدرتك على خلق أرضك والسماوات والسين سرك بين جميع أفراد مبتغياتك وحيم مملكاتك المحيط بمعلوماتك. اللهم صل على سر وجودك ومظهر جودك وخزانة موجوداتك. اللهم صل على إمام حضرته جبروت المصلي في محرابك بقوسين أو أدنى لأهدية جمعه نجمع بك في صلاتك وجمعته عليك وحصصته بالنذر عليك وأخلصته بالسجود بين يديك وسألت قوة عنه في الصلاة الخالصة لديك وهو المختص بأبكار مشاهدك المقتنص للميغات لمحات نفخات مشاهدتك. اللهم صل على كلماتك العليا من حيث الاختراع والابتداع وعروتك كالأفقى من حيث تتابع الاتباعات وخبلك كالمعتصم عند التضييق وإتساع وصراطك المستقيم للهداية والاتباع. ألف لام ميم حميم آدم حقاب طاسيم ميم محمد رسول الله الذين أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل بالتوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. أهن ودود طه ياسين قاف نون والقلم وما يسرون. اللهم صل على المتخلق بصفاتك المستعرك في مشاهدات ذاتك الحق المتخلق حقيقة الحق أحق هو كل وربي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إنا قد عجزنا من حيث إحاطة عقولنا وآية أفهامنا ومنتهى إرادتنا وسوابك همامنا نصلي عليه من حيث هو وكيف نقدر على ذلك وقد جعلت كلامك خلقه وأسمائك مظهره ومنشأ كونك منه وأنت ملجوه وركنه وملوك قل أغلى إصابته ونصرته. اللهم صل ومن حيث تعلق قدرتك بمصنوعاتك وتحقق أسمائك بإرادتك منه ابتداءات المعلومات وإليه جعلت آية الآيات وبه أكممت الحجج على المخلوقات فهو أمينك خازن علمك حامل اللواء حمدك معدن سرك مظهر عزتك نقطه دائرة
حقك ومحيطته ومراقبه وبسيطه. اللهم صل على مفرد بالمشهد الأعلى والموارد الأحلى والطور الأحلى والنور الأسطى المختص في حضرته الأسماء بالمقام من الأسماء والنور الأبهى والسر الأهمى. اللهم صل على نشاته حبيب نشاه الحبيب حبيبتي. اللهم صل على شجرة الغلبية الثابت أصلها في مغارن هيبتك السامي فرعها في سرائك عظمتك. اللهم صل على المزمل المدثر المنذر المبشر المكبر المطهر العطوف الحليم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله يهدي الله لمن يشاء ويضرب الله الأمثال. اللهم صل على مشكاة جسمه ومصباح قلبه وزجاجة عقله وكوكب سره المواقد من شجرة نوره المفاض عليه من نور ربه نور على نور. بل صل على ضمير البارز المستور في نور الثاني الآخر مضروب به الأمثال في عالم المثال. اللهم صل على من نور من نورت من نورت بنوره ملكوت سماواتك وأرضك مثل نوره كمشكاة كونك فيها مصباح من نوره المصباح في زجاجة أجسام أنبيائك وملائكتك ورسلك. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة أصله النور الذي هو المفاض عليه من فيض أسمائك نور على نور يهدي الله لنوره محمد صلى الله عليه وسلم من يشاء من خلقه ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. اللهم إنك عليم بهذا النور البارد المستور البحر المشهور الذي بهرت به كلية الكونين وطرست به الثقلين وزينت به أركان عرشك وملائكة قدسك ودنيته من حضره جبروتك وجعلته المتشافي إليك في ملائكته وأنبيائك ورسلك وهو باب الرضا والرسول المرتضى حقك وصفواتك من خلقك بنور حملت عرشك وبصره رفعت سماواتك ولبست أرضك فهو سمائك وعيابته عيوب إحسانك ومظهر عزتك وسلطانك. فأنت العليم به من حيث الحق والحقيقة فاصل ربي عليه من حيث حقيقة علمك بذلك وتحقيقه بما هنالك. اللهم صل على سراجك دينك وكوكب بيقينك وقمر توحيدك والشمس مشاهدة إحسانك في إيجاد إنسانيتك.
اللهم صل ربي على صلاة تصعد بها منك إليك وتعرف في ملأ الأعلى أنها حادثة لديك، صلاة مبلغه علم المحيط بكل حقيقة كل تجدد بكليته ذلك الكل. وسلم اللهم صل عليه من المقام المختص به تسليما مبلغه ذلك كذلك. والحمد لله على ذلك، ثم الحمد لله على منح من الفتح الذي به أبصار بصائرنا قد فتحت بالصلاة على شرف موجود وسيد كل مسجود الذي كم لا به الوجود بالله سبحانه وتوفيق بالله يطلب كمال إكمالنا على التحقيق. اللهم بجاه صاحب الصديق وبالفاروق الموفي وما في التصديق وبذلك النورين وبخاتم الخالق خلافة ابن أمه على التحقيق. اللهم جمعنا بك عليك إليك وأرشدنا إليه وفي خضرته جمع الجمع حيث لا فرقت ولا منغى، إنك أنت المانع الفتاح تمنه ما شئت من مواهب ربانيتك لمن شئت ممن خصصته رهبانيتك. اللهم إنا نسألك أن تحشرنا في زمرته وأن تجعل من أهل سنته ولا تخالف بنا يا مولانا عن ملته ولا عن طريقته، إنك سميع الدعاء مجيب لمن دعاه ولك السمع وهو شهيد. اللهم كما مننت إليك بالصلاة عليه فمن علينا بفهم الكتاب الذي أنزل إلينا أنه شفاء للمؤمنين ورحمة للمؤمنين. اللهم صل وسلم على سيدنا المبلغ الذي رسول العرب والعجم وصاحب المعجزة رؤية عبد الله بن عباس الجبري عند النبي عليه السلام صلى الله عليه وآله وآله وسائر الصحابة وخباب أبو سائب وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ووالده وعترته بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي القيوم بحق وجعلنا سراجا وهاجا وأنزل من المغفرات ماء سجاجا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم عدد ما أخاطه به علمك وجزى به كلمك ونفذ به حكمك في خلقك وأجري لطفك في أمورنا والمسلمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وآله وصحبه صلاة تتفضل على كل صلاة صلاها المصلون من أول الدهر إلى إلى آخره كفضل الله على خلقه ولا ملء الميزان والمنتهى العلم.